كان هناك رجل عربي من مكة يدعى يوسف، وهو رجل طموح ومحب لوطنه. في يوم من الأيام قرر يوسف أن يساهم بشكل أكبر في خدمة الناس من حوله. يوسف بدأ بتنظيم الفعاليات الخيرية في مكة، حيث أظهر التزامه بتحسين حياة الآخرين ورفع معنويات المجتمع. ومع مرور الوقت أصبح يوسف رمزاً للتغيير الإيجابي في مكة، حيث ألهم الكثيرين للانضمام إليه في جهوده لخلق حياة أفضل للجميع. وفي إحدى الأمسيات قرر يوسف أن يخاطب المجتمع حول أهمية العمل الجماعي والتعاون لتحقيق الأهداف المشتركة. أصبح يوسف معروفاً بقدرته على توحيد المجتمع، وبدأت فعالياته تجذب انتباه الجميع من كبار السن إلى الأطفال. وفي نهاية المطاف أثبت يوسف أن العمل من أجل الآخرين يجلب السعادة والفرح، مما جعل مجتمعه أكثر تماسكاً وتآزراً.